هالاند اليوم بالهدف اللي سجله اليوم، الهدف الرابع للسيتي، حطم الرقم صلاح وكريستيانو. هالاند يوصل للهدف 33 في 38 جولة. مرعب هذا هالاند، مرعب. شفتوا البيت الاول، ال contrôle كيف خرج دي بروين، يفتح المساحات، les tirs، placement، physique، malgré راطا شحال من بيت. بصح هالاند grand grand joueur، سنة ينافس على ال ballon d'or، malgré شغل تقدر تقول بلي ميسي راه داها. السيتي اليوم فاز على أرسنال 4-1، وكانت النتيجة قادرة تكون أكثر. السيتي كان مرعب، السيتي كان شغل أرسنال دخل بالضغط، الضغط العالي على دفاع السيتي، بصح السيتي كان بلقطة زوج يخرج، حبة زوج حبة في ال centre يخرج، تسيبو خرجوا face à face، قتلوهم. première mi-temps كان قادر يفوت ب score ب3 كاع. السيتي راهي أفضل، كما قلنا في قبل بداية المباراة درنا فيديو قلنا لكم باللي السيتي راه أرعب وأقوى نادي دروك، أقوى فريق في العالم دروك، ما كاش اللي يكومباطيهم. تبقى دروك بقى لها deux matchs retard، نقولوا مبروك للسيتي، داو ال championnat. أرسنال 3 تعادلات، 3 مباريات بدون فوز، وزاد مباراة اليوم زاد خسرها، هربت له ال championnat. مبروك للسيتي، هربوا عليهم، زادوا بقاو لهم قلنا deux matchs يربحوهم يولوا vainqueurs. وانا نشك بلي ارسنال زيد تخسر parce que ça y est المعنويات هبطت. مبروك للسيتي والقادم افضل. اهم حرز وليدنا دخل في الدقائق السبعينات، قدم مستوى مقبول، ما كانش شغل مفروض عليه باه يقدم حاجة كبيرة parce que النتيجة كانت باينة. هذه هي، نتلاقاو في المباراة القادمة ان شاء الله. السيتي مع الريال حتصرا حاجة كبيرة.